السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في القناة ديالكم سيبل سوليوشن. دونك توجور غنبقاو في لي سيونس ديال فورماسيون ديال ليكسل. اليوم جبنا لكم واحد لي موديل ديال لي فاكتور، كيفاش نعملو لي فاكتور ديالنا افيك الكالكول ديال TVA بالغوميز بلي فري. يعني هادشي كلشي غنحاولو نشوفوه اليوم ان شاء الله. نتمنى بانه الفيديو ما يكونش طويل والدرس يكون كما كيقولوا في لامبور ديال تو الموند. بون هنا كنشوفوا هنا عندنا لا فاكتور نيميرو 1. اشنو فيها لو موا، فيها لو شيفر دافير اور تاكس، فيها تي في اللي هي 18.6%، وفيها تي تي سي وفيها لي توتال. دونك هنا عندنا لي موا ديالنا اللي هو جونفي، يعني غنحاولوا نكملوا لي موا ديال لاني كامل، نقدو نطابيهم كاملين جونفي فيفري مارس افريل، اولا نديروها اوتوماتيك، يعني نحطوا الكالسور ديالنا هنايا. اون فوا يبان ليا العلامه ديال بلس سيليكسيوني ونجر الاسفل، يعني كيعطيني كاع لي موا ديال لاني اوتوماتيكمون، يعني من جونفي حتى لديسمبر. دونك فوالا. بالنسبه لنا لو شيفر دافير غنحاولوا نحسبوا التي في ديال الشيفر دافير. يعني كنجي هنا كندير ايكال، كنشد هاد لو شيفر دافير، دونك كندير ملتيبلي في عندي بروبليم في الكلافي. وي multiplié في 18,6% entrée. دونك كنحاول نفيريفي هنايا عندي بي 2 multiplié 18,6% entrée كيعطيني هو 5100 داكوغ. دونك كنقدروا نعملوا نفس لا بروسيدور هنايا، مي هنا يسوفي باني توجور ندوبليكي هاد لوبيراسيون اللي عملت، يعني توجور نجر الكيسور ديالي لتحت كيعطيني الكالكول ديال شاك لين. بالنسبه للتي تي سي هي الشيفر دافير زائد تي في، يعني نجي هنا ندير ايكال هاد البي 2 بلس سي 2 ايكال. دونك ندوبليكي لوبيراسيون هنايا كي كالكوليا كاع لي شيفر. هنا غنحاولوا هادو نكتبوهم على طريقه لي شيفر ديالنا. كنمشيو نومبر هنايا utiliser séparation de 1000 باش يبانو ليا الارقام مزيان. نفس لا بروسيدور هنايا، هوب نومبر utiliser اوكي. نفس القضيه هنايا encore nombre utiliser le séparateur du 1000. donc voilà. هنايا يسوفي التوتال هو نجيو هاد السيلول هادي نديرو ليها الصوم ديال من دي 2 حتى دي 13. دونك اونطري كيعطيني هذا هو لا صوم ديال هاد لي موا كاملين ديال لاني كامله. داكوغ. دونك هنا
نحاول ندوزو لا دوزيام موديول اللي هو لا فاكتور اللي هو فيه لي ريفيرونس فيه كونتيتي فيه ديزينياسيون فيه البري يونيتير اور تاكس فيه بري اور تاكس وفيه تي في ا وفيه بري تي تي سي. دونك هنا عندنا لي ريفيرونس، عندنا ريفيرونس الاول هو في 120 يعني تا هو غادي نجر الكيلسور باش يعطيني 121 122 123. La même chose هنا M230 toujours là qu'il sort نجرو ديبلي فوالا. هنايا بالنسبة للبري اور تاكس اشنو هو اللي هو لا كونتيتي في البري يونيتير. هنا كنجيو كندير ايكال هاد لا كونتيتي اللي هي بي 2 ملتيبلي في البري يونيتير اللي هو في دي D2. Donc je tape entrée. Donc on a 250 في 2 هي 500. toujours نحطو نسيليكسيو هاد لا سيلول نحطو لا كيلسور ديالنا لتحت وندوبليكي لوبيراسيون ديالنا. دونك هنا اوتوماتيكمون كيحسب ليا بحال هنايا بري اور تاكس اللي هو بري يونيتير في لا كونتيتي. هنا مثلا واحد في 150 هي 150. دونك التي في اللي هي كنديرو ايكال كنشدو هاد لو بري اور تاكس كنملتيبليي 19,6% اونطري اللي هو 98. يعني كنحطو هنا كنفيريفيو اللي هي ال E2 هو هذا البري يونيتير هاد لا سيلول هادي ملتيبلي في 19,6%. يعني كنديبليكي هاد الفونكسيون على كاع لي زوتر سيلول. داكوغ. هنا بالنسبه للبري تي تي سي، بري تي تي سي اللي هو البري اور تاكس بلس تي في ا. يعني كنعملو ايكال البري اور تاكس اللي هو ال E2 زائد البري زائد تي في ا اللي هو الاف 2 اونطري. دونك يدير الكالكول ديال هاد لي دو سيلول. دونك توجور كنسليكسيوني هاد لا سيلول هادي وكنديبليكي لوبيراسيون. دونك اوتوماتيكمون كيكالكولو ليا كيعمل ليا لا كالكول ديال لي زوتر سيلول. توجور نحاولو نرجعوهم نقادو لا فورم ديال لي نومبر. دونك utiliser séparateur 1000. Très bien. Donc هنا نشوفو l'autre module اللي هو la facture 3. par exemple هاد الفاكتور هادي اشنو عندنا لا دات، عندنا ريفيرونس، عندنا ديزينياسيون، عندنا نومبر، عندنا بري يونيتير، عندنا توتال، عندنا توتال اور تاكس، وعندنا تي في ا، وعندنا توتال تي تي سي. دونك هنا بالنسبه لينا مثلا عندنا هاد ريفيرونس هذا نومبر ديالو اللي عملنا ليه لاشا سي 400 وعندنا البري يونيتير ديالو هو واحد. دونك هنا بالنسبه للتوتال هنايا اش غيكون ايكال لو نومبر ملتيبلي البري يونيتير، يعني اللي هو هاد دي 2 فوا ال E 2. toujours غنديرو la même opération يعني غندوبليكي هاد الفونكسيون هادي على les autres cellules. donc toujours يعني هاد cellule égale le prix unitaire في le nombre ainsi de suite. بالنسبة لهنا التوتال اور تاكس pardon هنا التوتال بالنسبة لهنا توتال اور تاكس
اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هاد المجموع ديال هاد لي توتال هادو. دونك كنجي هنا كندير هاد السامبول ديال لا سوم كيعطيني كيسيليكسيوني لنا من اف 2 حتى الاف 8. فوالا كنفيريفي دونك جو فاليد. تري بيان. هنا هاد تي في ا هادي سي 20%، 20,6%. 0,6 ما عرفتش منين جات. المهم سي ان موديول نخدمو عليه ماشي مشكل. كنديرو ايكال هاد التوتال هذا ملتيبلي في 20,6 بزاف 0,6 مي غنخليوها كموديول اونطري. دونك بالنسبة للتوتال اللي هو كيساوي لينا مجموع ديال هاد التوتال اوغ تاكس تاع تي في ا. يعني كنسيليكسيوني هاد لا سيلول توجور ايكال هاد لا كاز بلوس هادي اونطري. تري بيان. دونك هنايا غنحاولو توجور نعملو لا ميم بروسيدور باش يعطينا لي نومبر ليكريتور ديالها تكون واضحة. توجور نديرو هاد السيبيراتور 10,000. Très bien. Donc après chaque opération donc كنعمل l'enregistrement. بالنسبة لهنا لا فاكتور 3 بيس هادي غنعطيوها واحد الموديول. دونك هنا كنديرو كنسيليكسيوني كلشي كنحط لا كيسور ديالي هنا جو كليك كيسيليكسيوني كلشي كنديرو كونترول سي كنجي لا فاكتور ديالي اللي هي فاكتور 3 بيس كنحطها هنايا كنسيليكسيون كندير كونترول في. دونك كتلاحظوا بانه كياخذ ليا لا ميم لي دوني اللي عندي هنايا. مثلا هنا في الفاكتور 3 بيس دونك هنا ربما غيتبدل لنا لا دات هنايا نديرو مثلا ستيلو 25 مثلا. صافنا من نفس لي ريفيرونس على نوتر اشا. مثلا هنايا في اوليو ديال هاد ريفيرونس هذا اوليو الكليون في عوض ما ياخد 600 ارتيكل خدا باغ اكزومبل غير 120. باردون خدا مثلا نقولو 120. دونك اون فوا غادي نفاليدي غيتبدل هاد 900 غتبدل وغيتبدل هاد الكالكول هذا كامل. جو طاب اوب فوالا. مثلا هذا خدا غير وحده مثلا جو طاب دونك فوالا. يعني هاد الكوبي هاد علاش درنا هاد لا موديول يعني هنا اون فوا من الكوبي هزينا معاهم حتى لهاد لي فونكسيون. دونك هاد لي فونكسيون هما كاينين. دونك اون فوا كنموديفي اي شيفر هنايا دونك الفونكسيون كتبقى فالابل. دونك هي كتموديفي فيها الكالكول. دونك هنايا غنحاولو توجور enregistrer et après ندوز لا فاكتور نيميرو 4. لا فاكتور نيميرو 4 اشنو فيها لا غوميز. دونك هنا نحاول نشوفو الموديول كيفاش نحسبو لا غوميز ديالنا. دونك اشنو عندنا هنا؟ عندنا لارتيكل عندنا لا كونتيتي بري يونيتير لو بري. توجور عندنا لو بري ايكال هاد لا كونتيتي ملتيب في البري يونيتير. Donc toujours la même opération. كنdupliquer
la formule les autres cellules. هنا le total toujours كنمشي كندير الكالكول ديالو تيعطيني كيسيليكسيوني كنفيريفي les cellules les intéressées. donc je tape entrée. هنا la remise كيفاش غنحسبوها غنديرو égal هاد لو توتال كنعملو multiplié 35%. 35% égal donc هاد 35% ديال لو توتال هي 182.77. donc هاد لو توتال hors taxe égal هاد لو توتال d'accord moins هاد la remise égal donc هنا le TVA 20%. donc le TVA غادي تحسب على هاد le total hors taxe يعني après la remise. donc TVA égal هاد le total hors taxe d'accord multiplie 20%. 20% égal donc le 20% ديال هاد total hors taxe هو 67.886. donc le total TTC égal la somme ديال هاد hors taxe la somme ديال هاد hors taxe مع هاد TVA. donc voilà donc شفنا كيفاش نحسبو la remise après كيفاش نحسبو الTVA après كيفاش نديرو la somme totale TTC avec la remise ou bien sûr بالإضافة للTVA. donc toujours هنايا كنحاولو نقادو هاد la forme ديال النومبر ديالي كنمشي toujours هنا nombre utiliser séparateur ok ça marche. donc هنايا عندي un autre module donc غادي نرجع هنايا بعدا ندير enregistrer. هنا عندي la facture numéro 5. هنا عندي واحد الموديل كيفاش نحسب توتال مع لي فري مع التي وعاد عندي واحد ان بتي استوس اللي هو واحد لا غوميز ديال 5% الا كان لو توتال سوبيريور ديال 75000. دونك هنايا هنا غادي نحاولوا نديروا الكالكول ديالنا عادي. دونك هنايا بان لي بانه ما درناش لي بوردور توجور نديرو لي بوردور ديالنا باش يبان ليا لو طابلو ديالي. دونك هنا بالنسبه لو بري توجور بري كنعملو لا كونتيتي في البري يونيتير. دونك هنا ايكال لا كونتيتي multiplié في البري يونيتير. دونك توجور هنا dupliquer هاد les fonctions على les autres cellules. très bien. هنا التوتال ديال هذا égal donc من عندنا من D2 jusqu'à D7. d'accord, très bien, on valide. هنا عندنا الفري. le frais égal عندي هاد لو توتال multiplie في 15% égal هاد توتال hors taxe égal هاد لو توتال plus les frais égal toujours عندي هنا نحسبو التي كنحسبو لهاد توتال hors taxe. donc toujours égal هاد لو توتال hors taxe. d'accord.
multiplie 20%. Pardon. 20% égale. Très bien. Le total TTC égale qui يساوي total hors taxe plus TVA كيعطيني. نحاولوا نكتبوهم بهاد لا فورم باش يبانو ليا لي شيفر مزيان. دونك فوالا كيعطيني لو توتال الاول تعطيه ليا هنا باش يبان ليا مثلا تعطيه ليا هو 230,142. هنا عندي واحد الكونديسيون اللي هو remise de 5% si le total TTC est supérieur ديال 75,000. دونك هنا وصلنا 230,000. دونك هنايا غنحاولوا نديروا واحد لا بتيت فورمول اللي غيخليه اوتوماتيكمون بانه غيعمل ليا الكالكول. دونك الكالكول ديالو اوتوماتيكمون غادي يديرو. هنا غنحاولوا نحطوا ليه واحد الكونديسيون. هاد الكونديسيون هادي اش كتقول مثلا سي كنكتب سي وتنفتح القوس ديالي اش كنقول ليه الا كان هاد هنا خص ندير ايكال باش يفهم. نكتب ليه سي فوالا فتح ليه القوس. تنقول لي الا كان هاد لاكاز اللي هي دي 12 اللي كان هاد دي 12 supérieur كان هاد دي 12 est supérieur alors اللي كان هاد سي 12 alors كما قلنا إلا كان هاد لو توتال هذا TTC supérieur de 75,000 دونك غادي تكون واحد لا غوميز ديال 5%. دونك كيفاش غادي نعملوها؟ دونك هنايا غادي نديرو واحد كونديسيون غنديرو ايكال سي وغنفتح قوس ونقول ليه بانه هاد لا سيلول هادي ديال دي 12 اللي هي لا سيلول ديال توتال TTC إلا كانت supérieur ديال 7000 75,000 هذه لا كونديسيون غادي يكون هاد دي 12 multiplié fait 5%. sinon غادي يكون هاد دي 12 multiplié 0%. وما ننساش نسد القوس ديالي ونفاليد. دونك تيحسب لي هذه هي 5% ديال هاد توتال TTC. دونك لو توتال جلوبال اش غيساوي هاد توتال TTC موان هاد لا غوميز هادي اوتري. دونك هاد لو توتال هو لو توتال الاخر ديال هاد لا فاكتور هادي يكون
ما كانش عندنا هاد لو توتال تي تي سي كون كان انفيريور ديال هاد لا كونديسيون، دونك غادي يكون عندي هنا زيرو، دونك ما غاديش يتغير. دونك فوالا، كنتمنى بانه الدرس ديال اليوم ديال لي فاكتور كيفاش كنحسبوهم، بلي تي في ا، بلي روميز، بلي فري ديال لي فاكتور واي حاجه اللي شفناها اليوم. نتمنى بانها تكون عجباتكم، وما تنساوش تبارطاجيو الماكسيموم توجور باش باردون باش نوصلوا لي زانفورماسيون الناس اللي محتاجين لي كور في الاكسل. معكم توجور القناه اللي هي سيبل سوليوشن، وكنتمنى لكم عواش مبروكه، حيت حنا على ابواب رمضان المبارك، والله يرزقكم الصحه والعافيه. و اتوتالور في حصه اخرى قريبه ان شاء الله. مرحبا بكم توجور في سيبل سوليوشن.